في هذا الكور في التالي ديال الكوانتيك جو بونس الثاني ولا الثالث. دونك ما تنساوش كما قلت لكم اللي بغى الكور او التاديات اللي غادي نخدموا يدخل غير لاباج ويطلبوا منا في الميساج، واللي بغى حتى الكور ديال كلود كوهن تانودي دونك راه مسكاني مزيان حتى هو كاين في لاباج، دونك ما عليكم غير طلبوه لنا في لاباج وغادي نحاولوا نصيفطوا لكم. دونك ليكزيرسيس ديال هذا النهار غادي يكون جو بونس هو التي ديال الثالث ولا الرابع. دونك راه خدمنا بزاف تقريبا ديال لي زيكزيرسيس. دونك هادي تكون سيري جوج بالنسبه جو بونس هادي ديال الفاكولتي ديال الرابع. دونك غادي نشوفوا شنو كاين في الاخر. قالك اون كونسيدير ا لانستون تي est égal à 0 l'oscillateur harmonique. donc هذا يكون exercice à l'oscillateur harmonique. donc l'instant t نقيدو المعطيات هي في 0 plus i في 4 ou les états في n dénotent les états stationnaires. شنو معنات les états stationnaires ديال الهاملتونيان؟ يعني h على في n كتساوي e n كتحقق فيهم هاد القاعده. اوكي قالك à l'instant t est égal à 0 on mesure l'énergie de l'oscillateur. quel résultat peut-on trouver؟ دونك بحال هاد الاخر كنقول لكم ديما ديروا هاد التشكيل هذا. دونك عندي هنايا ليطا ديال السيستيم ديالي، نزيدو هادي دونك شي حاجه بحال هكا. اوكي دونك هنايا عندي ليطا سي زيرو، غادي نطبق عليها لاميلتونيان اش. شنو هما لي ريزولطا بوسيبل؟ قلنا هما او ان. اوكي دونك شنو كتلاحظوا هنايا؟ شنو هما لي ريزولطا بوسيبل؟ كنشوف غير في لاباز. دونك هادو هما لي زيتا ستاسيونير، هما في زيرو في 4 في 1 في 2 في 3. دونك شنو كتلاحظوا هنايا؟ ليطا شنو فيها في زيرو؟ فيها غير في 0 في 4. يعني شنو هما لي ريزولطا بوسيبل؟ غير او 0 و 4. اوكي و بويسك هذا اوسيلاتور هارمونيك دونك كنعرفوا بان الاوسيلاتور هارمونيك يتكتب على الشكل à une dimension je pense. donc l'oscillateur harmonique quel résultat peut-on trouver avec quelle probabilité؟ donc يكون à une dimension. donc O4 شنو غادي تكون؟ دونك هذه هي O0 تكون هي h بار اوميغا sur 2، O4 تكون h بار اوميغا 4 غتكون هي 7 sur 2. دونك هادو هما لي ريزولطا بوسيبل. الاخرين ما كاينينش في 3 و او 1 و 2 و 3 ما كايناش. انا راه كتلاحظوا ما عنديش او 1 و 2 و 3. دونك هادي نيشان كتعرفوها. شنو قال لي عاوتاني؟ قال لي avec quelle probabilité. شنو قلنا؟ لا probabilité de trouver o0. كنشوف شنو هي اللي اللي كتعطيني o0. اللي كتعطيني o0 هي في 0، هي اللي كنديرها هنايا في 0 وكندير ليطا توتال اللي هي بسي تي ايكال 0. كندير لها الموديل او كاري. اول حاجه شنو يمكن لكم تلاحظوا هذه بانهم دي فالور اللي هما نون ديجينيري، يعني فيكتور وحده في 0 هي اللي كتعطيني او 0. ما كاينش شي فيكتور وحده اخرى كتعطيني او 0. او 1 كتعطيها لي في 1. هنا عندي في الحاله عندي او 4 كتعطيها لي في 4. اوكي دونك هنا غادي ندير في 0. دونك هنا كديروا غير الموديل ديال الفا او كاري، يعني الكوفيسيون اللي قدام في 0. شنو هو الكوفيسيون اللي قدام في 0 في 0 بسي 0؟ هو هذا، هو 1 سور راسين 2. دير له او كاري شنو يجيك؟ هو 1 دومي. الاخر لا بروبابيليتي دو تروفي او 4 شنو قلنا؟ هي ليطا اللي كتعطيني او 4 اللي هي في 4 هو بسي ايكال تي ايكال 0 الموديل او كاري. يعني كنشد ديك الكوفيسيون اللي قدام في 4 وكندير له الموديل ديالو او كاري اللي هي هنا غاسين 2 اللي هي 1 دومي حتى هي. اوكي هنا راه الموديل، هنا راه كاين الموديل حيت الموديل ديال اي يعطيني واحد او كاري هي واحد. دونك هادو هما لي بوستولات اللي كتعرفوا. دونك كما قلت لكم كتشوف بسي، كتشوف لي زيطا اللي في بسي. الا كانوا هما لي زيطا ستاسيونير ديال اش راه هما لي ريزولطا بوسيبل. مثلا الا كانت عندك بسي فيها في 1 فيها مثلا في 1 وفي 2 وفي 3 وفي 0 مثلا في 0 وهادشي كامل مثلا غتكون 1 سور 2 تجيني 1 سور هي اللي كتكون مثلا 1 سور 4
دونك شنو هما لي ريزولتا بوسيبل؟ الا قال لي في لا كيسيون قال لي بان هاد لي زيتا هادو في ان، يعني في واحد في جوج في ثلاثه، سو سون دي زيتا ستاسيونير ديال هاميلتونيان، يعني هما لي ريزولتا بوسيبل. يعني كنشوف بسي شنو فيها في 1 وفيها في 2 وفيها في 3 وفيها في 4. دونك كنعرف في 1 كتعطيني او 1، في 2 كتعطيني او 2، هادي كتعطيني او 3، هادي كتعطيني او 4. يعني هادو هما لي ريزولتا بوسيبل ديال السيستيم. وخلاص كتعرف انت ديجا بان لوسيلاتور هارمونيك ا اون ديمونسيون كيتكتب على هاد الشكل ان دومي. دونك مالك غير تعوض ان بواحد، ان بجوج، ان بثلاثه، ان بربعه. وباش تلقى لا بروبابيليتي مثلا دو تروفي او 3، شنو كنا كدير في 3 بسي الموديل او كاري. وإلا كان دو فوا ديجينيري، مثلا عندك جوج ديال لي فيكتور، مثلا في 0 في 1 كيعطيوك نفس لا فالور بروبر اللي هي مثلا او او لا ان، نسميوها ان اون جينيرال ان. دونك شنو كتشوف لا بروبابيليتي دو تروفي ان، شنو كدير هذيك في 0 على بسي الموديل او كاري، وكتزيد عليها هاد في 1 على بسي الموديل او كاري، حيت بجوجهم كيعطيوك نفس لا فالور بروبر اللي هي ان. اوكي، دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي. تشاو. دونك من هنا الفا بقا نديرو كل كيسيون نخدموها بوحدها في الفيديو، دونك باش هكا ما نضيعوش الكونسونطراسيون ديالكم، اولا نديرو جوج ديال لي كيسيون، اولا غير كيسيون وحده. يلا نتلاقاو. تشاو.